السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم خوكم رضا من قناة الخير في الشير في درس جديد. اليوم غادي نتكلم على نتورك ادرس ترانسليشن اللي هو النات. اوكي، انا غادي نشرح لكم البرانسيب كما كتشوفوا عندي في هاد لا ماكيت اللي ديجا وجدتها. لوبجيكتيف ديال النات هو انه باغ اكزومبل كيكون عندك ان ريزو لوكال هنايا كما كتشوفوا معايا، و تيكون عندك مثلا ان سيرفور هنايا. اوكي، انت مثلا في لو ريزو كما كنعرفوا كو لو روتور تتكون عندك انت فاش كتشد مثلا كتدخل الانترنت للدار، كتكون عندك مثلا انت اون ادريس بوبليك. انت يعني بحال قلتي شاري اون ادريس بوبليك. هذيك لادريس بوبليك اللي كتكون شاري نتايا هي باش كتخرج للانترنت. يعني كما كتعرفوا انا في الدروس اللي فات شحال هادي كنت نشرح لكم كو كاينين لي زادريس بوبليك ولا زادريس بريفي. هادوك لي زادريس بريفي ما تيكونوش غوتابل، يعني ما كيمشيوش، يعني ما تيخرجوش للانترنت، يعني كيبقاو غير في لو ريزو لوكال. فهمتوا؟ يعني كتكونفيغور بهم غير في الريزو لوكال، ولكن فاش كتبي تفوت الروتور يعني تخرج من الروتور خاصك اون ادريس بوبليك، يعني كتولي عندك واحد لادريس بوبليك اللي هي كتخلص انت لوبيراتور ديالك. اوكي، هذيك هي في الحقيقه هي اللي كتشري، يعني كي تنقولوا حنا. الوغ انا في هاد لا ماكيت ديالي درت لكم واحد لو ريزو لوكال ودرت لك واحد لو سيرفور في الجهه الاخرى. يعني لو برانسيب في هاد لو تي بي هذا في هاد لو كور يعني هو كو ان بي سي يعني يمشي مثلا لو سيرفور. فهمتوا معايا؟ يعني غادي يمشي اكسيدي لو سيرفور، يعني غادي يدوز من الانترنت ويمشي لهداك لو سيرفور اللي كاين في واحد لو ريزو لوكال واحد اخر. اوكي، انا مثلا في لو ريزو لوكال 192 واحد زيرو، وبيمشيو لي دوني يعني بغيت ناكسيدي لهاد السيرفور اللي هو في 10.0.0/8. اوكي، وبغيت ندوز من هنا اللي هو نكونفيغوري في دي زادريس بوبليك. لاحظوا 210.0.1 وهنا 210.0.2، يعني هادو سو سون دي زادريس بوبليك في هاد لي زانترفاس. اوكي، يعني النات اشنا هو؟ انا مثلا تصور انت في الدار قاعد مع خوتك ولا صحابك وعندك ان روتور ويفي وعندك ادريس بوبليك وحده اللي عطيها لك لوبيراتور ديال بدون عمل اشهار. المهم لوبيراتور كما كان في المغرب، المهم عطاك واحد لادريس اي بي شاريها من عنده كتخلص ليه الشهر. هذيك لادريس اي بي اللي هي بوبليك الا شديتها تصور غير انت وكتخدم بها، واش الاخرين غادي تكونيكطاو؟ ما غاديش تكونيكطاو بالطبع، يعني حنا عندك ادريس اي بي وحده بوبليك. الوغ النات اش كيدير؟ النات كما كتلاحظوا فيه الاوفرلود وفيه ستاتيك. اش كيعني؟ يعني انا مثلا هنايا انا مكونيكتي بزاف مع خوتي، كنا عندنا دي زادريس اي بي بريفي. يعني الا دخلتي دابا انت لتليفونك وقلبتيه في الويفي انت مثلا وقلبتي قلتي نشوف اشنو هي لادريس اي بي اللي شاد عندي التليفون، غادي تلقاها غير بريفي ما غاديش تلقاها بوبليك. اوكي، فاش كتبي تخرج من لو روتور، يعني انت فاش كتبي مثلا انت بغيتي تصيفط تصويره ولا بغيتي تصيفط شي حاجه، راه كياخذ هذيك لادريس بوبليك هي باش كيخرج. يعني اي واحد في هادو اللي مكونيكتين في الدار راه تا تتبي يصيفط لانفورماسيون ولا بي ايشونجي دي زانفورماسيون عاد كياخذ هذيك لادريس بوبليك وهي باش كيصيفط. اوكي، هذا هو الدور تاع النات. النات اوفرلود يعني كتقولي كاع لي ترافيك اللي يجي من هاد لو ريزو اي واحد فاش يبي يخرج خرجوا بهاد لادريس اي بي هادي. وهاد ستاتيك كنديروها في جهه لي سيرفور. علاش؟ لانه لو سيرفور في لا رياليتي خاصو ادريس بوبليك، لانه تصور انت واحد عارف لك لادريس اي بي لوكال ديال لو سيرفور ديالك بريفي، ما يمكنش، نو خصو يكون هو ديما مغطي، ما كنعرفوش ليه لادريس اي بي بريفي ديالو، لذا كنديرو ليه ستاتيك هنايا. هذاك الشيء علاش كنتمنى عطيتكم واحد ليدي جينيرال على النات كيفاش كيخدم. دابا غادي ندخل لا كونفيغوراسيون ديالي. بالنسبه لا كونفيغوراسيون انا غادي نجي لهاد لو بي سي باش نربح الوقت وغادي ندير فيه لا كونفيغوراسيون لا كونفيغوراسيون ديالو اي بي. اوكي، على بركه الله غادي نديرو ديجا راه درت لكم لي زادريس اي بي لتحت باش تكونوا يعني تسهل عليكم 168.1 باش يسهل عليكم لا كونفيغوراسيون. اوكي، لا جيت واي ديالو غادي تكون هي هذيك
تاع هاد الانترفاس هادي جيجا جيجا 00. اوكي هاديك هي لا جيت واي ديالو اللي غادي تكون. غادي نديرو اللي حنايا هي 192 168 بوان بوان 1 بوان 1. اوكي مازال ما افكتيتاش ولكن هاديك هي اللي غادي تكون. اوكي باش نستغل الوقت باش نديرو لا كونفيغوراسيون اللي كتهمنا، حيت انا غادي نعاود غير لا كونفيغوراسيون بازيك بوان 1.1.101. اوكي هنايا الباسخيل 192.168.1.1. اوكي ما عليناش. غادي نجي لهنايا لو روتور ديالي سميتو R0 نات اوفرلود. علاش؟ باش زعما نميز بينو وبين الاخر، فهمتي؟ باش تعرفوني ديما فين خدام. اوكي غادي نجي لهنايا غادي ندير نو، غادي نجي هنا enable config كيف العاده. هادو خص لي كوموند خصكم توليو حافظينهم وكتعرفوا فيهم. اوكي غادي نجي للانترنت الانترفيس ديالي اللي هي جيجا ايثرنت. اوكي اللي هي 0/0 وغادي نافكتي لها واحد لادريس اي بي ادريس اللي هي 192.168.1.1 اللي قلنا هي لا باسخيل 255.255.1.0 وندير لها نو شات داون باش تولي الانترفاس اب. اوكي هادي كونفيغوريت هاد الانترفاس درت فيها لا باسخيل. اوكي دابا غادي نجي لهنايا الانترفاس الاخرى، غادي ندير اكزيت وغادي نجي اكزيت وغادي نجي ندير انترفيس سيريال SA 0/0/0 وندخل نعطيها لادريس اي بي اللي هي بابليك اي بي ادريس وغادي نعطيها راه كتبتها الفوق 200.10.0.1 بلو ماسك ديالها بوان 255.255.0 وندير لها حتى هي الكلوك ريت ما نساوش 64,000 وندير لها نو شات داون باش تولي اب وندير دبل في رايت باش نسجل في ستارت اب كونفيغ. ما تنساوش تسجلوا. اوكي هذا بالنسبه للروتور R0. غادي نجي لهاد لو روتور R1. اوكي غادي نجي لو روتور R1 ندير هنايا نجي سيري نو شاد نو enable conft ونبدا حتى هاد الانترفاس. الو انترفيس SE 0/0/0 وندير لها اي بي ادريس حتى هي بابليك اللي هي 200.10 راه كتبتها لكم الفوق باش تسهل لكم لا كونفيغوراسيون بوان 0 باش تفهموا معايا مزيان لا ماكيت 255.1.0 نو شات داون وغادي يشعلوا لي زانترفاس بجوج دابا ولاو اب اكزيت وغادي ندخل للانترفيس جيجا ايثرنت اللي هي من جهه الريزو لوكال اللي جهه السيرفر. اوكي جيجا ايثرنت 0/0. اوكي غادي نعطيها اي بي ادريس بقاو معايا سمحوا لي ويا خويا بيومي راني جاي عندك راني نازل عندك يلا راني جاي. سمحوا لي واحد الدقيقه غادي ونعود من جديد. الو سمحوا لي انترنت جيجا ايثرنت غادي نعطيها اون ادريس اي بي لا باسخيل اللي هي 10.0.0 اللي هي باسخيل الوغ بوان 1 255.0.0.0 وندير لها نو شات داون. اوكي دبل في رايت. اوكي انا دابا سجلت كونفيغوريت لي زادريس اي بي في لي انترفاس. دابا غادي نجي لو سيرفور غادي نجي ل ديسكتوب اي بي كونفيغوريشن غادي نعطيه 10
بوان 0.0.254. لا باسريل هي 10.0.0.1. اوكي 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 اوكي. غادي خصنا واحد الحاجه اخرى اللي هي غادي نديرو واحد الغوت لي غوت باش نديرو الروتاج. غادي ندير يعني الوغ بعد ما درت انا لا كونفيغوراسيون ديال السيرفر لادريساج اي بي كذا، غادي خصنا دابا غادي ندير واحد غادي نجي ندير روت ستاتيك. غادي ندير واحد هنا وواحد هنا باش نعرف هاد لو ريزو على اي ريزو، فهمتي؟ غادي نديرها يعني باغ ديفو. غادي ندير اي بي روت في المود كونفيغوراسيون، غادي ندير 0.0.0.0 زعما اي ريزو باي ماسك 0.0.0.0. شحال درنا؟ 4. اوكي غادي نقول ليه خرجوا صيفطوا الانترفاس سيريال 0/0/0. اوكي اوكي دو دبليو رايت. اوكي غادي نجي للروتور ديالي الثاني. اوكي R1 غادي ندير اكزيت. اوكي غادي ندير اي بي روت نفس الشيء 0.0.0.0 0.0.0.0 سيريال 0/0/0. default route without gateway if not a point-to-point interface. IP route اوكي. غادي ندير دابا دبليو رايت. اوكي pour le moment انا درت لو روتاج، يعني درت كلشي لا كونفيغوراسيون. غادي تجيو تحققوا معايا واحد الحاجه هنا في لو سيرفور. غادي نديرو حنا ان سيرفور اش تي تي بي. غادي نجي للويب براوزر. اوكي ديفايس غادي نجي ل اتش تي تي بي وغادي نشوف كو هي اون. الا لقيتوها اوف ديروها اون. اوكي باش تاكتيفيو البروتوكول اتش تي تي بي. اوكي ما عليناش نورمالمون الا جيت انا لهاد البي سي. اوكي برومبت و نو نمشي للفيزيكا كونفيغ ديسكتوب. ندير ديسكتوب. الا درت بينغ اوكي على السيرفر اللي هو 10.0.0.254 خصو يكون الريبلاي. اوكي شوف واش غادي يكون الريبلاي. اوكي كاين الريبلاي كما كتشوفوا، كاين الريبلاي يعني كيدوز البينغ. هنا كيف كتشوفوا كيف كديروا مثلا من البي سي 1 للسيرفر ساكسفول، يعني كاين لو بينغ. هنا في لو سيرفر مثلا يعني ديسكتوب براوزر إلا درنا ليه HTTP